فهنا عرفنا كيفية الفلق. سيدي أبي طالب يشكل النفس اللوامة بإتقان لدرجة أنه ما أعلنش الشهادة لفظيا، ولكن يعلم ما بداخل القلب. ولكن سر الآية وعظمتها إنه ما ينطقش حتى نعي إحنا، بيكون لنا إحنا اللي هنشكل فلق هذه النفس اللوامة بقانون واحد. أبي طالب وهذا له تورث بقانون ما شبه له، وهذا له تورث بقانون ما شبه له، وأبو لهب له تورث بقانون ما شبه له، وكل ماسك مزمار وبيعزف ديمومة داوود وسليمان هنا عن خطأ ما معهوش مقياس العلم الإي تا تي تا، لا ده دي تا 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 فهنا عرفنا سيدنا أبي طالب يشكل عشرة كاملة، ومنه انفلق النفس اللوامة بقانون الفلق، يبقى أدا 11. وأبي لهب أتقن آيته حتى كانت موته حاجة عظيمة لمن يقعد يضحك، هو نفسه يراها قبل ما يراها ب40 يوم، يقعد يرى هذا المشهد بشكل كابوس أو حلم أو رؤية. ليه؟ هنا أحكم آيته وهنا أحكم آيته وهنا أحكم آيته. هذا المثلث يشكل لنا القسطس اللي هنمشي عليه. هل المطمئنة القرآن أم اللوامة الغير قادرة على أخذ قرار اللي دايما تقول ما تعملش كده تاني، بعد ما يعمل يلوم نفسه؟ طب ما تفكر قبل ما تعمل. الوقت بسيط جدا اللي يفصل بين هذا وذاك. بعد ذلك بترى أبي لهب ده نزل فيه وفي فلقه أي عنصره اللي هي امرأته اللي حمالة الحطب. طبعا هنا في آية، هو راجل ثري جدا، لأن هذا المثلث اللي يشكل مسلمة يهودية مسيحية آنذاك كان يبسبس حول الكعبة. ما احتكرتهاش المسلمة قالت لا احنا بس، أو اليهودية احتكرتها قالت احنا بس، أو المسيحية قالت احنا بس. لا، ده كان هذا الجمع جامع حوالين الكعبة، حول الكعبة، لأنها محور ارتكاز التجارة الدولية إلى أن تتحول كونية ويبقى تجارتك مع الله. يبقى هنا بمقياس ذرة، وفتحت بيها 99 بقت 100. دخلت السماء الأولى كده، من أحصاهم دخل الجنة. بدأت بعليون، خدها مقياس العليين. هنا الذرة الدالة على هذه النواة 100,000. هنا الألف اللي هو النجم اللي هو 999 9 الألفية. وبنجد أبي لهب وامرأته يشكل النواة وعنصره، ونزل فيهم قرآن عظيم لمن يتدبر. ومش والله ما هتقولك خالص، لكن حقن لك كده علم الكونين في آية تشكل. إذا كان الألف يشكل في ذات أم الكتاب، امال اللام اللواحة دي الكلاب ده شيء. الميم اللي هو أين المفر، جاي دورك والله ما لو دخلت مش بروج المشيدة، ما أنت داخل برج مشيد ومضغوط أهو 60 فوق 70 وهتطلع تشوف نفسك من نور أحد. تخاف من إيه؟ خاف تشوف نفسك إن أنت عندك مشاكل؟ لا والله، عندما يأتيك العلم فأنت في هذه الحالة حجة بيضاء، بتبدأ من جديد، لأنه ماسح. كل مثلث نواة ذرة، كل ما تستغفر يمسحك. رحمن رحيم، وما يردش وما يتكلمش، وفي من بيشتمه ويتطاول عليه. ده اللي بيتطاول على أي شيء اللي بيحصل له مشاكل، فما بالك في ناس بتتطاول على الله ولا يرد ويسيبه ياخد وقته خالص، ويبعث بعد ذلك على ما هو عليه علاوة.
يبقى هنا 11 11 11 كمثلث الخاتم يشكل لنا مفتاح ومقياس لمن سبقونا بالإيمان واللاحقين والقائمين الآن اللي مش فاهمين لا فين اللي سبقوا راحوا بإيه ولا اللاحقين المفروض نعمل لهم إيه. ما تدبروش البغلة هتتعطر إزاي، لأن يعني إن هم اللي بيتعطروا دي مشاكل، فما بالك البغال بيحصل فيها إيه. يبقى هنا لما بنجمع نواة العشار 10 10 10 ودي بقت 11 بقانون الفلق التكاثر والفطنة، وده بقانون الإحكام عدم إلقاء الشهادة، فهيجي من يتبع هذا المنهج المسمى بالنفس اللوامة، وهذا عشرات كاملة يشكل نار السموم أبي لهب. حتى نعي من هو، وهل تريد أن تكون من أهل هذه الأسرة أم ذلك؟ اللهم احشرنا مع كذلك المتقين، لأن لهما ما يسمى مفتاح قائم عليه عروق ودرك عن علم. فهنا بنشكل نواة العشار 30 المثلث المناسك، مثلث العبادات. عندما تكون النواة 11 11 11 بنرى أن عندما نجمع هذه الثلاثة 11 القرآن اللي يشكل سيدنا محمد، النفس اللوامة اللي تشكل سيدي أبي طالب، النفس الخبيثة اللي تشكل سيد الأبالسة والشياطين اللي يرتدوا جلبابه كتير قوي دلوقتي في سيدي الزماميري كتير. فهذا المثلث بقانون الفلق أنجب بقانون العشار عندما كان لسيدنا موسى 30 والعشرة اللي زادهم قال له دول اللي هيتفتن فيهم بقانون الزماميري اللي هو شغال الآن. ما هو قرآن بقانون وشبه له، ما انت شبه من مدك المقياس هتطلع من مين يعني؟ هنا جمعنا 33 شفنا السبحة الصغيرة. السبحة الصغيرة 33 دي بتعرفك ان 30 دي عشان في 3 شهود وفي حاجة كده جميلة قوي فيها تطور كده. 30 نواة العشار كما ذكرنا بقانون المتشابهات ووضحناهم بقانون الفلق، أي الفلق القائم على خير ما أنجبت من أسوأ الخبائث أبي لهب، وأنجبت النفس اللوامة خير ما أنجبت سيدي أبا طالب، وأنجبت خير ما أنجبت سيد كل هذه الأزواج سيدنا محمد وصفوته. عشرات كاملة 30 فلق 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 بقت 33. قلنا 30 ده المثلث تكامل، والثلاثة اللي زادت 33 دي ما كان قادر يخلوها 34 يقول لك تورث المثلث وتبقى للمسيحيين، واحنا 33 واليهود 36. لا، ده الدين يكون كافة من الدودة اللي تشكل الذرة حتى المجرة الكونية، هذا الديناصور القائم على أزواج ويسمى ظل ذي 3 شعب، من خلال قانون الأزواج الثلاثة اللي أنجبت أزواج لا تعي عن أول زوج شيء. ال 30 قلنا النواة جمعهم يدينا الشهر، الثلاثة المثلث والصفر نواة الذرة اللي هي أنجبت هذا الشهر، لأن من هذه الذرة أنجبت هذا الظل. يعني إحنا أبناء الذرة، وهذه الذرة تشكل سوء داخل لوقح رياح في لوقح رياح في لوقح رياح، ونحن ساكنين فيه وبنتسوق منه، والذرة هنا تهزم فوق هناك مقاييس ما لا عين رأت، وضع لها 99 مقياس أولي علم مجهد.
علم نسبي مجهري طرفي الأفقي. الثلاثة يبقى أدى 30 كاملة، وبيتاجروا حوالين الكعبة سوا لأنها مفتاح التجارة ومفتاح الثراء. فكها على نفسكم، فكها على نفسكم، افتحوا للصور، خلوا الخير يجي للأمة وتوزعوا على الأمم، لأن أنتوا الأهل، أنتوا المثلث. مصر رقم 1 القبلة الأولى، بيت المقدس أولى القبلتين، بكة أي مكة رقم 3 بداية اللانهاية، يحج المسلمة واليهودية والمسيحية، وخلف هذه الجبال الكافرة اللي بتشكل لنا البليلة حتى يدخل في قلبها الإيمان وتشوف شغلها، وهكذا نكون محرك يعي إلى أين هو ذاهب، مش محرك داخل محرك حركي وإحنا بس اللي عطلانين. عندنا مشكلة مع الواحد. فإحنا هنا عرفنا السبحة أم 33 طلعت لأن عرفنا مثلث نواة الذرة اللي هو 30. هنا فلق بقت 33، أم ادينا السبحة قال دول المسلمة اليهودية المسيحية، وده تكامل الدين، ورضيت لكم هذا الدين دين واحذروا الكافر اللي هو فين الفراوة على السيسي على البراق البهائم اللي هناك ده. البهائم ولاد البهائم، أصله جاي من هنا، جه هنا عشان يعرج هنا من بيت المقدس. اسأل الصخرة يا أخوي ترد عليك والله تطب تموت حتى تعي أنك ميت وستحيا. تخيل أنك طمعان في الموت وترك الحياة من عملك الأسود اللي تعيه أنت ونحن نعي 101 منه من الله، ولكن إنه حليم ستار، لأن الكل مبتلى، لأن من تنقى الأنبياء ذات الوحي المبين. ولكن الآن أنبياء أنبئوا عني ولو آية، لأنه يشكل بداية اللانهاية أنباء من هذه النواة اللي تشكل كوثر ما ينتهيش، له بداية تؤدي إلى اللانهاية، ولكنه موصول بقانون جرار. ولكن بدايته عندما تأتي هذه تشكل البداية. امسك خش الدائرة المغلقة، خد 7 يمكن تفهم من ال7 إيه الحكاية. فهنا شكل الأربعة، المسلمة اليهودية المسيحية، دول الثلاثة فوق هذه العشار بقت 33، دول أخواتكم في الدين. بس خلوا بالكم من الكفرة اللي هم لا يعوا عظمة وقشعريرة هذا اليوم من حشد جمع الأولين أي اللابسين، منهم سيدنا عيسى كان يرتقي خير أدراج الرياح، والباقي لابسين في باطن الأم الكبرى الصغرى ككوكب، وعظيمة في العطاء لباقي كواكبها المسمى بأثقلها، ونحن وهن أثقلها. فهنا 33 تشكل تكامل جند من جند الرحمن أثبت وجوده في تاريخ يشهد له التاريخ أمام الله، اتخذتم مع الله عهدا، هذا هو العهد إن كنتم لا تعلمون، أن تكونوا على قلب رجل واحد، أي ملك قائم على 9 مليار نفس ستنهض بقانون نفس واحدة تعمر هذه البقعة المباركة الاحتفاظ بماء الوجه أمام الله. فهنا 33 شكلت مثلث نواة الذرة 30، والفلق فلق 33 شكلت المسلمة اليهودية المسيحية اللي هتورث بقانون الميكنة البشرية ديانتك إيه؟
فينا ما هوش عارف معنى مسلمين معناها ايه وبقى مسلم، ومحدش فاهم معنى المسيح وبقى مسيحيه، ومفيش حد فاهم معنى اليهوديه بقى يهوديه. لبس في الدين، خدوا جلباب الشياطين. الشيطان يخطف مننا الجلباب، يضحك علينا وفجر نفسك فجر نفسك الكتير ببلاش، دون ان تقف امام الله وتتقيه وتعي برهة من الوقت انه يراك. ما تفعل قبل ان تفعل بقانون ما يسكن في قلبك يا سيدي. يبقى ال 33 شكلوا مذرة تعمل مع مراعاة وضع الديمومة البشرية بقانون الميكنة البشرية القائمة على ما يسمى ذرة من نهر الكوثر اللي لا نعي عنه شيء، وتكاثرت من أب واحد، انشقت من خلال ضلعه الأيسر أمنا حواء حتى يعي أنهما أي كلاهما نفس واحدة، ولكن وجد ذكر وأنثى حتى يشكل غرس يؤدي إلى تكاثر ما يسمى النواة آدم، العنصر أمنا حواء، الشعب الشعوب والقبائل أي الأبناء جمع أبناء. ف33 شكلت نواة الذرة أي مثلث نواة ذرة العشار. يبقى تشكل ملك بقانون 9 مليار، نفس واحدة تحترم نفسها ينهض. هنا وجدنا نواة العشار عملت هذا، يبحث عن ما يسمى الكافرة حتى وإن كانت مكتوبة مسلمة في بطاقتها أو مسيحية أو يهودية، نعطيها حتى تهتدي وتعمل لأن لها عمل. ال 33 تشكل لنا مثلث نواة الذرة، نواة مثلث العشار القائم على انسك انسك جمع مناسك. كده اجتمعت الذرة القائمة على مثلث مسلمة يهودية مسيحية تهدف الكافرة، وكل يجتهد كده ويدخل أكبر قدر في دينه، ونتباهى كده مع بعض كده، نموت بعض ليه؟ ما بموتش التاني إلا الضعيف. إما تكون ضعيف تقوم تموت لأن أنت غير قادر على المواجهة، بس لابد أن تذكر يا هذه الذرة أن يوجد أمام الله مواجهة. عندما يتسنى لك فعل ما فعلت وتتدبر ترى الله أمامك، هنا القصاص. إن لم ترى القصاص هنا بمقياس ذرة سترى القصاص المجري أي بقانون مجرات. تكتب ذات عندما يتكامل ال 33 يبقى هذا المثلث اللي هو المسلمة اليهودية المسيحية، ويسأل في هذا المثلث الأمة اللي ارتقت اللي تشكل المسلمين، لأنها الوحيدة اللي تمتلك مثلث التوحيد لهذا الثور العظيم، وهذا هو الحيوان. إن كنت لا تعلم يا عمي لا فاعلم أنك هذا هو الحيوان بقانون نفس واحدة أي فرض كفاية، لأنه قانون. منه كان النواة آدم، عنصر أمنا حواء، شعوب وقبائل يعني نفس واحدة. ينتبه آية قابيل وهابيل في كل نفس لم يخلو منها إلا الأنبياء ذات الوحي المجسد واللابس، لأنه كان يلبس النبي وأحيانا يجسد له في شخص. أنا مش هكلمك في اللي أنت عارفه ده، أنا هجيب لك المتشابهات ليه اللي المفروض أنت تبحث عليها، لأن اللي أنت عارفه ده يشكل لك المقياس يا بتاع المثلث.
يبقى ده 33 شكلوا من نواة الذرة أي مثلث العشار. عندما يتكمل هذا المثلث له ما يسمى 99 فوق بقانون نفس واحدة كفاية، ونحن مفطورين على بالمتشابهات، ما يكمن في نفسك يعي أخوك ولكن بشكل تاني، وذاك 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 زي البصمة بالظبط. ولكن قانون المتشابهات هو الموحد، أي ما يسمى بالفطريات من خلال التورث الفطري، زي الصلاة. وضعف القامة يا أخي الفاصل، قصدي يا أخي الفاضل. يبقى عرفنا الفلق هنا اتكونت الذرة ازاي، مسلمة يهودية مسيحية، فرد واحد طلع منه النفس الخبيثة اللي تشكل الكافر. هذا المثلث يتحد ويبحث عن هذه الكافرة. ده اللي هيشتهي. ما احنا معانا المال والسلطان، ما انت العلم وأولي الأمر، وهم الدولة أي الدول أي الدويلات، جمع دولة. فعندما تعرف قانون الله في الأرض تعرف أنه الله، لأنه مقياس مبين إلى أن يريك ذات العالم.